Bonjour tout le monde. Alors اليوم غادي نهضر على واحد لو سيت اللي هو اول سيت ممكن يبدا به اي واحد باغي يدخل الدومين ديال الدروب شوبين و اي كوميرس و tout ce que vous voulez donc الخدمه اونلاين en général. Donc هاد لو سيت اللي très simple pour les débutants. شنو كدير كتصمم فيه لي تيشيرت لي اكسسوار بزاف ديال لي تروك. دونك كتصمم به اي حاجه و par la suite كتبيعها. هما كيتكلفوا لو سيت اللي كيبيعوها و بيان سور كيعطيوك نصيبك ديال الديزاين اللي درتي. دونك سي تري سامبل و تري فيابل و مجرب و ساهل بور الناس لي ديبيتون. الوغ لو سيت غنخليه في لا بار دانفو. par la suite ملي كتمشي اما كدير كومونسي pour vous غادي ديروا كومونسي لو ديزاين و ديروا لانسكريبسيون. pour moi انا ديجا باش ما نطولش الفيديو ديجا درت لانسكريبسيون بواحد الايميل ماشي غير ديمو بحال ديما ان ايميل ديمو يعني غير كنوريكم به ماشي ديال الحقيقي. دونك ندخلوا له. بويسك هاد لو كونت يلاه كرييتو عاد دابا دونك مازال زيرو دولار باسكو يلاه تكريا. الوغ نمشيو نديرو ان اكزامبل ديال التيشيرت. هاد المره غادي نهضروا على التيشيرت اللي سي تري سامبل و لو بلو فوندو و اللي مجرب. كتمشي كرييت par la suite فوالا هنايا تعطيك تريندين برودكت. شنو الحوايج اللي دايرين ترند يعني اللي ممكن تتصمم بحال هاد لي جونغ هاد لي تيشيرت لي سامبل بور لي زوم هاد الكابيشو بور لي فام و لي بافيت بيان سور. تريندين كاتيجوري ديجيتال يعني تقدر دير ديزاين تا ديال التليفون تا هو كيتباع. دونك هنايا ابارل هنا لي زاكسيسوار اوسي. المهم بزاف هاد لو سيت الي ريش. دونك غادي نعطيكم انا ليكزامبل غير ديال التيشيرت و par la suite vous pouvez appliquer la même chose pour les accessoires هوم اي حاجه. شوف par exemple التيشيرت نختار انا تيشيرت سامبل. هنا كاين السكان كاين بزاف دونك نمشيو للتيشيرت. فوالا دونك كاين عندك فرونت يعني هنا القدام وهنا باك يعني الظهر ديال التيشيرت. انت غادي تختار فين غادي دير الديزاين ديالك. نمشيو باغ اكزومبل الفرونت. احسن حاجه انك تستغل لي زوكازيون اللي كاينين رمضان الاعياد المهم الاعياد اون جينيرال و لي فيت اي فيت. باغ اكزومبل حنا دابا رمضان انا ديجا كنت درت شي تصاميم ديال دي تيشيرت ديال رمضان دونك نديرو ان اكزامبل. غادي نوريكم ان اكزامبل هنايا. اد ايماج اوكي شو لي زيماج شوف شي حاجه ديال رمضان.
وبيان نمشيو نديرو العيد وليو ديال رمضان نديرو العيد. باغ اكزومبل on va choisir هذا مثلا هنا باغ اكزومبل تكست نكتبو مثلا هابي عيد باغ اكزومبل. من بعد غادي نغيرو له ستيل ديال الكتابة ديالو. مثلا كوم سا نختاروا له لا كولور مثلا نديرو اورانج جون. انا صراحه كيعجبني جون خليه جون. نديرو كرا نو بلاش هكا نديرو ايطاليك هادشي ها هو مثلا هذا تيشيرت سامبل بور العيد. هذا حاجه سهله فريمون حاجه سهله. من بعد ها هو لو بري ديالو 27.$ انت غادي تربح منه 11.29$. باغ لا سويت ترايد ريسيل سايز هادي قال لي نصغرها قال لي كبيره. اوكي الوغ هنايا ما قبليش هاد ليماج باسكو سي باسكو ال الكاليتي ديالها ناقصه. اوكي حيدها غادي نزيد اوتر ايماج باغ اكزومبل ندير هادي باغ اكزومبل اوكي اوبس سي لا ميم شوز دونك سا هادي ما قبلهاش. غنشوف لي زيماج اللي عندي انا ناخذ شي وحده مثلا ناخذ هادي باغ اكزومبل. اوكي هادي هي دايره بالاخضر باسكو الكاليتي ديالها مزيانه. دونك هذاك الموديل ديال العيد نقدر نكمل فيه سينو نزيد ان اوتر موديل ندير هذا بويسكي درت هاد ليماج نزيد ندير don't judge a book by its cover. Okay, don't judge its cover. Donc donc des trucs comme ça زعما قالي
قليل. دونك نختار باغ اكزومبل كوم سا. نو، نختار كوم سا. don't judge a book by its cover. هكا مزيانة. دونك هذا ان موديل باغ اكزومبل. نمشي كونتينيي. هاهو كيعطيك كاع لي زيكزامبل اللي كاينين. هنا كيعطيك كاع لي زيكزامبل اللي كاينين. هنايا التيشيرت هكا الكول ديالو كوم سا. هذا سي بور لي فام. هذا يونيسكس يعني لي فام و لي زوم. هذا بور لي فام. هذا بالكميم ديالو. هذا كابيشو. هذا ديباردور. المهم هذا بور لي زانفون كيدز. هذا بالنوار. هادو سوكس زعما تاهم تكون مكتوبه فيهم في التقيشات. المهم بزاف هادو لي ليغين. المهم بزاف ديال هذاك لي موديل بزاف. باغ لا سويت انا عجبتني صراحه في الكابيشو. الكابيشو عجبتني فيه بزاف اكثر من التيشيرت. سيليكت ستايل. فوالا سيليكت هادي ستان كونتينيي. دونك ها هو تايتل. ديجا كيما قلت لكم انا كنتصنت شي وحده ديال رمضان. دونك هذا غادي نديرو ديال باش تختاروا التايتل غادي تمشيو لهاد لو سيت ديال ريد بابل. كتمشيو تختاروا هنا لي بلو فوندو. شنو التيشيرت لي بلو فوندو. مثلا هذا ندخلوا له. كرت هنا التايتل نقدروا نختاروا بحال هاد التايتل. شانتين زمان ريكورد فينتاج تيشيرت. اوكي ما احنا بيان سور غادي نبدلو ما غاديش نحطو كيف ما هو. تيشيرت اوكي la description. par la suite كدوز كتبوبلي. ها هو سميتو شانتي تيشيرت اسانشن. ها هو هنا كيبدا يطلع لك كم سا. هانت كتزومي عليه كيطلع الكابيشو. انا صراحه عجبني. عاوتاني كاين التيشيرت وتقدر تبدل هنا لو بري. مثلا هذا ديال التيشيرت وهذا 38 بور الكابيشو. ها هو من بعد كيختار السايز. عندك حتى 3 اكس ال الكونتيتي. اجوتي او بانيي. سي بون كوم سا كيتباع. اون فوا كيتباع في هذا لو سيت كيعطيكم الكوطا ديال الديزاين ديالكم.